على راسي اللي متريدين، ما عنديش مشكله. والله وصلت لي نبكي بالدموع وندعي في ربي في الجامعه، نقول يا ربي رجع لي فلوسي ما عادش نبطل متريدين. ما عادش عندي تفاهيم. فلست. ودخول غلط زعما باش يهبط. تو ولا غالب مشيت من الاول نحكي في الحقيقه، العباد ما تبعتش. اما راهو trading قادر يبدل حياة عائلتك، مش حياتك انت بس، عائلتك كلها باجمعها، باخواتك، بعماتك، بخوالك كلهم. اجا نتكتكو business، اجا ناخذوا risque، اجا نتعلموا حاجة جديده. خليني خدمه. قال لي تخدم معايا؟ قلت له oui. بديت نخدم معاه بالشوي بشويه، وليت chef d'équipe معاه. انت تجي تغسل لي compte الكل في ضربه واحدة على خاطرك انت طماع، وعلى خاطرك انت ما تسمعش كلام، وخاطرك انت ما تحبش تسمعني، انت بعد تولي ما عادش تساعدني. انا ايجا X Y Z الاولاد قداش تصبوا انتم كلكم؟ قداش تلموا لي؟ 50000 دولار. بروك شو يقول لك؟ الناس الكل تكون position تخسرهم الكل، نعطيك 30000 ليك انت و20 لي انا. one shot 12000 دولار خسر. عمرها ما صارت لي في حياتي 12000، وانا مسنس نخسر 500 نتشل. حلف الى 8000. قلت مخي ما كالعاده، مخنا نحن يا برا خلي يرجعش الى 5000، على الاقل 5000 خير شوية الا 10000. عسلامة يا ولاد، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم بعد عام من بديت community Nitro FX، الحمد لله اليوم اكثر من 2700 واحد، اكثر من 500 membre في ال VIP نتاعي، منهم في تونس، منهم في كندا، منهم بحذايا في مونريال. باش نخرج vacances الجمعتين هذوما، باش نسافر ان شاء الله نرتاح شويه، خاطر الحقيقة عندي اكثر من عام ونص نتريدي كل يوم، ما ارتحتش حتى نهار. قلت خليني قبل ما نسافر نشوف الاولاد، عندهم برشا نتريديو بعضنا كل يوم، نعملوا لايفات مع بعضنا كل يوم، نعرف حكايتهم الكل واحد واحد. ديما يقولوا لي وقتاش محمد نتقابلوا ونشوفوك في مونريال، خلينا نشوفوك قبل ما تهبط لتونس. اليوم قررت باش نعملوا événement ان شاء الله، نستدعى بحذايا الاولاد. الحقيقة كانوا برشا، mais ما قدرتش خاطر ال espace اللي انا ناخذه صغير شويه، donc باش يجيو peut-être 20 واحد اخترتهم. باش نقابلهم، باش نشوف ال progression اللي عملوها، باش نشوف الحاجات اللي ناقصين فيها، باش نحاول نعاونهم، باش نحاول نحكي لهم على حاجات اللي في les réseaux sociaux نجمش نحكيهم. خليكم معايا شوفوا ال moment هذه اللي باش نرى فيها اصحابي اللي نسميهم مش community نتاعي، وان شاء الله باش يكون نهار مزيان برشا ونهار باش يبقى في التاريخ عندي انا، يعني لي برشا، على خاطر كانت حلمه اللي بديت مع اربع من الناس من اصحابي نعلم فيهم في ال trading، توا الحمد لله اكثر من 3000 واحد اكثر من 3000 membre، وهذا يبين كان الخدمة نتاعنا شنو عطات والتعب نتاعي شنو عطاه، وان شاء الله مازال يعطي ومازال الخير قدام ان شاء الله. خليكم معايا. Yeah. Money make the world go round. I'm trying to get it all right now. Everybody worry about the crown big. Look, homie, I'm the man right now. Talking to a peon, kind of time we on. Jump roll like the kind to take eons. Got a little buzz, it's time to go beyond. Can't look back, no time to hit rewind. Yeah, she wants the new S class. I'm like, boo, who are you must ask. They pour way too much in your glass. Just move your hips like a whole up class. Get the gab, I talk that gab. Strut like up, and I walk that shit. When I'm up, that's it. I'ma start living reckless. Get that bag, I'ma walk like this. Yeah, I'ma walk like this. Hit that lane, I'ma walk like this. Walk in the spot, but they all get lit. Tell them on flow, let me talk my shit. Every song bang when they drop in hit. Said on the man, post stop, no miss. Over your head, next time don't slip. Play your part, better read that script. Yeah, I'ma walk like this. عقبه ان شاء الله يا ربي النجاح، ان شاء الله يا ربي لو حلال. يلا لا cheers. يا اما يكمل لي prix 100 دولار يا اما يرجع لي صفر. ايش تعمل انت؟ stop loss ك تمشي تهزها تحطها في ال prix دخلت بيه بالضبط. هو يبدا يمشي. اه شفت stop loss بوجيها بصبعك تحطها غاديك، والا ما حد بوجيش بصبعك. انت دخلت 2200 4216 وانت حاطط stop loss نتاعك كانت قداش؟ 4200. تمشي لك stop loss تمشي لها تكتب فيها 4216. تدهن نفس ال prix d'entrée هو بيدو نفس stop loss. لهنا ال prix شنو يعمل؟ كان رجع لهنا خليك صفر. شنو هي l'avantage وال inconvénient فيها؟ l'avantage انه تحميك من الخسارة، l'inconvénient انه نجم ال prix عنده possibilité انه يعاود يرجع لهنا وبعد يعاود يطلع. donc شو يعمل؟ يخسرك انت في الصفر، يخرجك من ال ordre الجملة وبعد يطلع يجيب TP، تقول انت ياه. donc break-even تحميك، اما اعرف وقتاش تحطها، وقت اللي تتاكد انه ال prix لازم يكمل. كان ما كملش توا راهو باش يضرب stop loss. Donc هنا يتحمل روحك بال break even. ال break even هي انك تهز l'ordre نتاع stop loss ك تولي هي بيدها ال prix اللي دخلت منه. هذه حاجة باهيه في ال market، انه يعطيك ال choix انك ما تخسرش. وهذه هي الحالة اللي نلعبوا عليها نحن، اني انا ديما les zones نحاول نتريدي فيهم هما des zones agressives على الاخر، de façon les prix probabilité انه من هو يطلع direct. كان يبدا يرنجي لي ويرجع لي فيهم، عنده probabilité انه يقلب direction تاعو. Donc ايش نعمل؟ نحمي روحي باش كان نقلب نخرج صفر، نخرج خاسر. هذه شفت، هذه اللي يخدموا فيها حتى راهو عرفتوا، تعرفوا الراجل شعره ابيض ذاك اللي نتاع يخدم في وول ستريت، اللي شعره عامله كده، حكاها هو راه ريتها حكاها. صور يخدم في وول ستريت، عنده 45 سنة في وول ستريت، قال راني انا اول ما يعمل لي 20 pips نلعب break even direct. هو اللي بجنب ال market maker قاعد ما عندوش ثقة فيهم، خاطر عندهم اهداف ما عملوش به. هو مش صح، برا نحن عندنا des investisseurs حاطين علينا فلوس، فهمت؟ يقول لك اهو قال لهم انا نشري مثلا، اول نشري des stocks، قال نشري سهم انا يطلع لي ب 50 pips، يخسر لي ب 50 pips stop loss، يطلع لي ب 50 pips ناخذ شطر ونحط break even. ويجيك الاخر يقول لك والله لا، break even راك تاع خواف. مش خواف يا ولدي، راهو ال marché فيهوش امان، هو مش فيش امان. معناها واحد يخدم في وول ستريت 45 سنة ما عندوش ثقة في ال market، انا عندي فيه ثقه. 1000 دولار اللي عندي هذايا يتدي ب 10 مليون، والاخر يجري في des portefeuilles كبار ويحمي روحه. اللي break even ماهيش ضعف، اما زاد ال break even ما توليش خواف من اول 2 pips تاع break even. خلي ال prix ياخذ راحته، خليه يرتاح، يفهم روحه، ومن بعد هيك تحط break even نتاعك. وانا شنو عامل rythme؟ عامل rythme تاع ال 20 pips break even. اول 20 pips TP 1 break even. يا ولدي شوف، نقاش نضرب 20 break even على بعضهم خليني من الخساره، خاطر لهنا psychologie نتاعي stable، مادامني neutre، مادام capital ي عندي، مادامني فلوس دخلت بهم عندي، مادامني انا مريقل. وقتاش نولي مش مريقل؟ وقت نبدا نخسر من الفلوس اللي عندي، وقتها تدخل psychologie تدخل بعضها ونحب نرجع فلوسي ونحب كذا كذا. Pour le moment مادامني في ال break even مادامني لاباس. انت اول حاجة تعملها تتعلم ساعه. رد بالك، رد بالك تحط فلوس انت مش متعلم. شوف، عندك deux choix في ال trading: يا اما تتعلم وتنقص الخسارة وتبدا في الربح، معناتها تنقص الخسارة ومش تخسر تقعد، والا باش تتعلم الخساره، تقعد تخسر، كل capital تحطه تخسره، كل capital تحطه تخسره، كل capital تحطه تخسره لين تتعلم. Donc عندك deux choix، وانا نحبذك انك تتعلم وتنقص خسارتك. يا تتعلم. صحيح. غيرك يا تتعلم هذيك العباد العادية بالخساره. كي خاطرني انا زاده متع... صحيح، خاطر انا ما عملتش formation زاده. يتعلم من الخساره، والانسان الذكي يتعلم من الخساره. صحيح، خاطرني انا ما تعلمتش formation. اول بديت trading بديتو بقمار، بديتو انا متيقر من الحياة ونحب نبدل حياتي، وعرضوني الفيديوهات هذوكم يا فما يا فما. صحيح، وجاني واحد والله هذايا تونسي معايا، تونسي جاي معايا الموريال هون، عرفته هو، قال لي راني انا عندي 10 سنين تريدي في الذهب، شنو بيع في الذهب هكا. قال لي هكا، قلت من لا صاحبي هذا شو في الذهب؟ قال لي راني انا نقوم الصباح نعمل هكا ندخل 200 دولار. من الاخر دوق. قلت له برجي ولا ماني خوك، قلت له برجي ماني خوك، وريني. وريني. قال لي صعيب عليك راهي. قلت له ما يسالش وريني، وانا نعرف روحي نكابتي، فهمت؟ هاي قلت له وريني. عمل لك كيف بورقه وستيلو، قال لي في قهوة راه هكا هكا طف طف. قال لي غدوه الصباح كلمني الصباح تريدي معايا ندخلك 200. وهو يعمل لي هكا بتاع متاكد 100% راه. مش درت حوالي يا ولدي وانا عايش في تونس، درت حوالي وعملت من الكل حيت فلوس. اول نهار كيف ال capital يتفرقع. هو ايش عمل؟ حب يدخل لي قومتي، حب يوريني روحه اللي هو معلم. ضربت stop loss، قال لي بس روحك نعوضها لك، وجبت stop loss ثاني، بس روحك نعوضها لك. فرقعنا. كي فرقعنا ايش قال؟ زاني ما نساش، قال ما لقاش باوين. قال لي انا مش مستانس تريدي مع شكون معايا في التليفون، من جرتك انت خسرت انا، بلوكاني. يا نار كيف دخلني انا. قال لي خاطر انت بريستريسيتني وحس مسؤولية وانت معايا فلوسك خسرت. والله سبحان الله، ربي سبحانه. moment هذيك اللي بدت لي مخي، وانا ما يعرف طبيعتي وكما طبيعتي. ولد بيك تحقرني تحقرني، يعني نعمل كل شيء وانا هو اللي خير منك. شفت اي domaine تحكي لي فيه تحقرني فيه وتقول لي رايك انت ما تعرفش وماكش خير مني وانت راك ما تنجمش تنجح فيه. يا ولدي نحرق الدنيا وانا اللي خير منك، راني انا انسان راني محرق تاع خدمه. وهذاك اللي صار، هو حقرني، قال لي انت، قال لي لا لا لا، انت راك ما تنجمش ال domaine هذايا، يصعب عليك منه، وانت راك جرت خسرت وبلوكاني. يا ميمتي، شفتك اليوتيوب هذاك كما قال اسمه سمارة عاودته سبع مرات، عاودته سبع مرات. اليوتيوب مصار ومغاربه، امريكان، فرنسيس، استراتيجيات الكل، حط فلوس نخسر، نحط فلوس نخسر، groupe شديتها ça y est. اما شنو هي الحاجة اللي ذقت فلوسه؟ كي ذقت الفلوس فهمت في فلوس الحقيقه. خاطر ساعتها ما ايست، ساعتها ما قلت لا لهالدرجة هذا ما انت ما ربحت لهالدرجه، ما فماش ربح. وهي شنو هي؟ نربح نلقاني نربح 100، 200، نخسر 1000. معناتها باش نراجع الخسارة لازمني خمسة مرات نربح باش نرجع الخساره. فهمت اللي انا في الخساره، وعندكم الناس الكل تصبر في الخساره، تصبر عليها الخسارة والربح تصبرش عليه جمله. تراها في تلعب في ال plus ماذا بيك تسكر توا، تراها في الخسارة تقول استنى استنى تبدل واحد في stop loss، ما يصيرش تو يرجع. وشوف اعمل خويا discipline، زوز تريدات في النهار، زوز break even نخرج، زوز TP ات نخرج، واحد TP، واحد stop loss نخرج، زوز stop loss نخرج، فماش deux chances. donc deux chances اللي عندك في النهار تختارهم premium، خاطر لو كان ضيعتهم ال deux chances الاولى في break even راك ما عندك حتى chance اخرى باش تريدي بعدها من الاخر. donc تختار اعز deux زوز في النهار يجيو تتريديهم، خاطر هما باش يكونوا deux chances الوحيدين اللي عندك تربح فيهم في النهار. شوف تشوف كيفاش تولي نفس ال somme تخسرها كل يوم، نفس ال somme تربحها كل يوم، نفس ال somme تخسرها كل يوم، نفس ال somme تربحها كل يوم. بالوقت تولي كيفاش يلعبها العمليه؟ خسارة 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 ربح، وقت تولي خسارة خسارة ربح خسارة، وقت تولي ربح ربح خسارة ربح، وقت فهمت تبدا تدور العجلة وحدها، تبدا الخسارة تخسر وحدها تنقص والربح بدا يزيد. علاش؟ خاطر اللي خسرتهم تتقمروا في راسك ما عادش تعاودهم. وهذه اهم حاجه، تقمر في راسك انه انا ال prix وقت انا كنت بعمل شيشري وكذا، كي كلمني صاحبي قال لي راني انا راهو باش نشورتي وشورتيت معاه خسرت. donc هذيا مستحيل مستحيل يكلمني واحد من بريدي. شفت انا ساعات والله فما عباد في ال VIP ما يفهموش مساكن، كي ندخل انا مثلا buy نقول لهم ليت buy، يبعث message يقول لي يا حما وال groupe يقولوا sell، نقول لهم ادخل buy ويربحوا رانا وسويتي يربحوا هما، هي عادي. المهم اقتنع لي انا حاجة عملتها وعملتها وحدي. par contre كي نسمع كلام في كلامهم هما ونعملها وحدي ونعملها انا من بعد مش عندي، ما عنديش قيمه، انا ما عنديش قيمة واحد من الناس، على خاطرني تنفلونسيت من العباد وخليتهم هما يخسروني. شوف الاولاد، انا احنا صحيح خيان ونحاول business وكذا، اما نحب كل واحد فيكم يولي indépendant في ال trading. راه ما نحبكمش راهو dépend من فلان وفلتان ولا من انا، راه نحبكم indépendants، خاطر certains moments نجم انا سبحان الله بعد عمر طويل ربي يزم. انت لازمك تكون راك امين يا ربي، اما لازم انت تكون capable انك تجري compte ويك. جماعتين هذوما جس روحك وحدك، حطها روحك، حط تريدي وحدك وقول فماش محمد ولي ريتو مع محمد، خلينا نشوفوا واحد يجيب بيه résultat ولا لا. I'm tryna get it all right now. Everybody worry about the crown big. Look, homie, I'm the man right now. Talking to a PI, kind of time we on. Jump roll like the kind of take eons. Got a little buzz, it's time to go beyond. Can't look back, no time to hit rewind. Yeah, she wants the new S class. I'm like, boo, who are you must ask. They pour way too much in your glass. Just move your hips like a whole class. Get the gab, I talk that gap. Strut like up, and I walk that shit when I'm up. That's it. والله في برشا فلوس راهو الاولاد. انا من نوع ما نحبش نتفوخر، ما نحبش الكلام، اما راهو trading قادر يبدل حياة عائلتك، مش حياتك انت برك، عائلتك كلها باجمعها، باخواتك، بعماتك، باخوالك كلهم، خاطر تونس راهم حتى شيء. معناها انا كي نبعث للدار 3000 دولار في الشهر، 10 ملايين، امي تدعي من اول شهر لاخر شهر وهي تدعي صباح وليل. بعد واخواتي كلهم، عائلة كل اخواتي كل تكرههم، ولات اخواتي كل تكرههم. شفت اي واحد من اخواتي يقلقني تحية لوالديه. اخوكم اللي بعث لك 3000 دولار في الشهر تقلقوا فيه، خليهم مرتاح. الحقيقة العباد تقدر، لا الدنيا تقدر، والدنيا ولات بالفلوس الحقيقه. وراهو ال pouvoir تاع trading skill pouvoir، راك انت trader investisseur تجيك تولي تتعامل مع الانواع نتاع العباد الكل. كان واحد لاباس عليه يولي يحب يولي لاباس عليه اكثر منك انت، كان واحد متوسط يولي منك انت يحب يولي لاباس عليه، كان واحد فقير منك انت يحب يولي اموره مريقله. معناها شفت الناس الكل بس تحقق في الدنيا دي، الناس الكل بس تحقق. donc لهنا ال récompense تاع الحاجة هذه كبيرة برشا par rapport لل sacrifice تعدى بيه. donc اعطيها وقتها وسكريفيسي معاها ما يصيرش. I'm tryna get it all right now. Everybody worry about the crown big. Look, homie, I'm the man right now. Talking to a PI, kind of time we on. Jump roll like the kind of take eons. Got a little buzz, it's time to go beyond. Can't look back, no time to hit rewind. Yeah, she wants the new S class. I'm like, boo, who are you must ask. They pour way too much in your glass. Just move your hips like a whole class. Get the gab, I talk that gab. Strut like up, and I walk that shit. When I'm up, that's it. I'ma start living reckless. Get that bag, I'ma walk like this. Yeah, I'ma walk like this. تعرف شنو مشكلتي؟ انا نحكي بصراحه، العباد اللي قابلتهم لهنا ماهمش à la hauteur وماهمش mindset صفر الحقيقه. اجا نتكتكو business، اجا ناخذوا risque، اجا نتعلموا حاجة جديده، خليني خدمه. صحيت، ليه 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 يحب تاش يحب. شفتوا يحب عارفه مستريسي، هو ما يحبش stress. وقت اللي يعرفه مستريسي صحيح مستريسي، اما راهو يدخل يعطيك 1% اللي كنت ياخذ فيه 299% هو. راه انا اللي قابلت، خاطر شوف تعاملت مع واحد مع جماعة لبنانيين، انا شي اللي بدل لي مخي اللبنانيين. جيت لهنا تعاملت مع توانسه، انا قال دبرت لك compte Uber، دبرت لك compte DoorDash. OK، كي جيت لهنا قعدت مع automatiquement انا تونسي باش نعرف التوانسة من الاول، مانيش باش نتعرف قباقبه direct. مشيت قعدت معاهم كذا، نفس المواضيع تحكيهم. فما حتى واحد فيهم قال لي: ايش قولك ناخذوا risque، نحلوا restaurant، نحلوا ملاوي، نعملوا مقروض خويا، نعملوا اي حاجة نتاعنا الجمله. سبحان الله، خدمت sécurité في البواتات في الليل في مونريال، في ال Bar Rouge و La Porte و Clébar و l'Istigas. تعرفت على واحد لبناني في وسط سهريه، قعدت في VIP غاديك، واحد جيت نحكي معاه كل شيء، راه فيا فما bagage يحكي معاك، مش يحكي معاك واحد sécurité يحكي معاك كسر له وجهه، كسر ونضرب هذاك. لا لا، نحكي في حاجات اخرين. واحد سال فيه شنو تعمل في الدنيا، واحد قاعد عنده compagnie تاع plomberie كبيره، ال compagnie ما شاء الله دخلهم في العام في 5 مليون ما شاء الله. قلت له: كيفاش نجم نعمل plomberie؟ واحد كذا، هم ما عندهمش الحسد، راهو ما عندهمش، ما نقولكش. قال لي: راهو لازمك تقرا في ال fac الفلانيه، في واحدة في l'école الفلانية في Longueuil، تاخذ ال plomberie باك تعمل contrat وكذا كذا كذا. قلت له: انا ماذا بيا كان نخدم معاك. قال لي: تخدم معايا؟ قلت له oui. بديت نخدم معاه بالشوي بشويه، وليت chef d'équipe معاه، وليت شاد شوانت انا. Everybody worry about the crown being. Look, homie, I'm the man right now. انا ما عنديش مشكلة انه ياخذ ال analyse نتاعي كل جمعه، ما عنديش مشكلة انه ياخذ السيناريوهات نتاعي كل جمعه معايا في ال VIP. راس السيناريو نتاعي يبعث في ال groupe تاعو هو، حتى هو خذ اعمل فلوس، الناس كلها تعمل فلوس، ما يسالش. اما انك انت تدخل، شو يعمل؟ يصب لك مثلا 300 دولار، يدخل ال groupe يوتيليزي 300 دولار تاعو، يمشي حتى ال groupe الاخر، comme quoi هو مهف. وانا نحشم، مش تحشم، يعني مش حشم تاع قابلتوني، مش حشام راني، اما نحترم يا صاحبي. علاش تعمل هكا كذا؟ ولا يستحقيتهم القرايه، هو ما استحقهمش، هو juste باش يتمنيك عليا انا. OK، خصني نتحمى ويلزم ال groupe الاخر. donc ال groupe الحقيقة وليت مع عباد تستفزني. شو يعمل؟ كل يوم نربحوا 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 نربحوا، ما تراهم الجمله. انا نخسر من هون ويهبطوا عليا direct، خسرت. وليه يهبط عليك خسرت؟ شقول لك؟ margin compte. علاش margin في compte؟ خاطر انا ريتك تربح ديما، قلت باز ما مش نضرب stop loss باش يطلع. مش مسؤوليتي، صحيح. افهم حاجه، فهمك حاجه، انت وقت تخسر انا راني فما deux types d'affiliation. فما affiliation اني انا نجيبك انت وانت مع ال broker نخسروك ونخسر انا وياه، واضحش؟ فما affiliation يقول لك ال broker ال client تاعك، شفتك انت spread ياخذ ال broker هذاك 0.28 ولا حاجه، 0.28 هذيك ايش معناتها؟ هذيك 28 دولار على ال one lot، على كل one lot تضربها تلقى روحك 28 direct. هو نقول له انا تعطيني 8 دولارات لي انا، خذ انت 20. انت هكا باش تاخذها وحدك، اعطيني 8 دولارات لي انا وانت خذ 20. كي الناس الكل فرحانه، واضح؟ كي انت جيت لي compte ك في trade واحده، ما عادش تريدي لي انت، ما دخلي حتى فرانك انت، X X X، ما دخلت فرانك، ما دخلت فرانك حتى انا، ولي ال groupe لله. انا نعمل في كل شيء باش تخسرش انت، باش تبقى ديما تربح، تبقى ديما تريدي، تبقى انا رابح وانت رابح. انت تجي تخسر لي compte الكل في ضربه واحدة على خاطرك انت طماع، وعلى خاطرك انت ما تسمعش كلام، وخاطرك انت ما تحبش تسمعني، انت ما تولي ما عادش تساعدني. انا عندي community في 450 واحد، ندخل في النهار 40 دولار، خاطر الاخر ما ندخلش 40 دولار الحقيقه، اما دخل 40 دولار خاطر العباد ما تحبش تسمع كلامي انا. bro، علاش عليا انا؟ انت تتابع على broker نخسروا انا وياه باش عاد ونخسروكم الكل وكهو. صحي، فهمت شنو هي؟ معناتها لهني شوية عباد forcer فيك للغلط، شو نعمل انا؟ طيش علي العباد ونخلي نركز مع العباد الباهيه معايا ونبقى ديما انا clean خير لي. خاطر راهو الاولاد راهو ما عندكمش فكرة l'affiliation، فما عباد تعمل في 10 مليون في الشهر باش بال scam. ايش يعمل؟ يجي X Y Z، الاولاد قداش تصبوا انتم كلكم؟ باش تلموا لي 50000 دولار. broker شو يقول لك؟ الناس الكل تسكرون position تخسرهم الكل، نعطيك 30000 في كريبتو 20 في الايام one shot طف. انا شفت انتم 50000 كل تريدوا لي كل شهر كامل تخرج منكم 200 دولار. هو ال broker شو يقول لك؟ تحب تاخذ 200 ولا تحب تاخذ 30000؟ انت بطبيعتك تبدا مقينه frankly وما عندكش مع ال trading جمله، جاتك في ضربه بتاع 30000 30000 باش تقول ليه؟ تقول له هات. والناس اللي فما ربي وفما حرام وفما كذا فما كذا ما ياخذوا لهمش كيما هذاك اللي حكيت عليه. ايش يقول لك هذاك؟ كان واحد منكم تكونتاكتيه يفرض عليك انك تريدي بتحل ب 0.5 lot buy sell فرد وقت ما تدخل تريدي معاه. علاش؟ باش يختفي ال commission تاعو. ال broker يفرض عليه انه يعمل dépôt يتريدي ب one lot، يشوف ال commission تاعك عليك، يخصمه هو اياه direct. يفرض عليك لما تدخل ال groupe وهو تحلي ب one lot buy sell ما تدخل ال groupe، يكتب ال commission تاعو، خاطر عارفك انت تدخل ال groupe اكتشف لي هو مش trader تجبد فلوسك. donc هو باش يضمن ال commission تاعو تدخل لازم تدي لك ب one lot، فهمتها؟ هذه قلت حاجة ما نحكمش انا في ال réseau، نحكم لكم انتم باش الاولاد. اي انسان تعرفوا يقول لك حل لي بتريد 05 low منها 05 buy 05 sell، اعرفوا لو ذاك يحب يفرقعك direct، دخلك بيبوك direct. خاطر شوف البيبوك شو يعمل، هو système AI. اول تدخل معاه يديتكتي انت est-ce que profitable مش profitable من ال qualité نتاع ال trade نتاعك. هو ايش يعمل؟ يهزك provider مع ال broker e-book عادي مع ال market ويهزك بيبوك direct. انت تعمله من اول trade 05 buy 05 sell في ال euro USD فرد وقت، يديكتك لي انت علاش trading جمله. شو يعمل؟ يهزك بيبوك direct، هزك بيبوك. trade عبارة démo. trade démo، فلوسكم الكل صبيتهم، تك ال broker يجبدهم، يحط مكتوبه، يعطيك démo، يثبت لك serveur live ويعمل اي حاجة باش تخسر، slippage، spread، withdraw retard. حتى Supreme راه مش باهي برشا. لا لا، دمار. انا بطلته عام الاولاد. Supreme بالرسمي. بطلت. اما شوف، الحاجة الباهيه اللي هو ما ضرليش العباد. فما حتى واحد ضرت منه. فما واحدة بركة ضرت منه. شنو هي عملت؟ هي شاكك فيها حتى انا. بديت معايا 200، في جمعتين اديتها 2900. وهي صحت بدي معايا، اما مش درجه. هي عندي community تعرف ال performance نتاعهم. هي عملت 2900 فرد ضربه. راهي ال broker شو عمل؟ بلوك لها compte واحد. قال لي يستعمل في ال AI، استعمل في روبوات. قاعدة تستعمل هذي، تدخل full margin وربي حبه، تدخل بوب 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 buy، ال prix يطلع تقرا 500 رابحه، بوف تسكر، بوب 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 sell، ال prix يهبط 500 تسكر. وهي وكان ال prix معناتها كسبها لحظة تخسر الكل. بزرع هي مشات معها صحيحه، وانا trade نتاعي جاي successif صحاح، ومع هي دخلت كل full margin مشاو صحاح. جا ال broker قال لي راي AI. قلت له بيعطيني انت شو يثبت؟ قال لي ال IP نتاعها تحل فرنسا ايطاليا في نفس الدرج، عاد لي شكون يتريدي لها بال AI. هذا من الولاد، من الولاد. قبل كل شيء الولاد، عملت analyse شوية مع الولاد لهنا هون معكم انتم، نفس ال analyse نعملوا مع بعضنا في ال live ان شاء الله. ان شاء الله ال opportunité اللي فما الجمعة الجاية ان شاء الله. À part ça، رانا بدينا في اخر الشهر، شهر ديسمبر، fin d'année، donc fin d'année تكون صعيبة شوية فيها trading، على خاطر فما حسابات عند كبارات اللي احنا ما نعرفوهمش. Donc باش تكون safe اقصى ما تنجم، باش تقلل اقصى ما تنجم، وباش تحمي روحك اقصى ما تنجم، هذايا obligatoire. على خاطر تعديوا عليا سنين اللي عملت فيهم parcours مزيان عام كامل، وبعد اخر العام نجي نخسر capital كبير برشا، نجي نخسر حتى 50% دخلوا عام كامل. Donc لهنا بالنسبة لي انا مانيش نخمم في achat ك swing، نخدم على ال weekly time frame، ما نخممش في l'achat، بالعكس نخمم في ال vente. ال vente ماهيش confirmée الا ما يتراو réaction، est-ce que يدخلوا sellers قويين في ال area اللي هي ما بين 4250 ل 4350 اللي هي 1000 pip كامله، والا باش نراو absence كامل لل sellers. Donc لهنا نفهموا انه ال prix معمل على all time high جديد اللي هو نتارجتو بيه ال 5000. باهي، انت حاله ال daily time frame شنو نلقى؟ نلقى عندي pattern كونت اللي هي ال low هذايا، higher high، higher low، ومشيت شنو هنا؟ نشوف ال low هذا، ال high هذا، higher low، مشى يجيب ال sell اللي هي pattern نخدموا عليها نحن ديما، اللي شنو تقول؟ اللي هي تسمى SK 0 A B، يجيب ال sell. بعد ما تصير ال pattern هذه باش نفركس، نفركس على WCL اللي هي فيبوناتشي على الكل في الكل، وتجيب لي golden zone اللي هي هذه golden zone اللي يكون فيها potentiel l'achat نتاعي، اللي هو اول ما يرجع لي ال prix نستنى confirmation منه هو، نكمل بيه درجة بيه ال high هو بيه. نفسها هي هذه صارت لهنا اللي هي هذه، والشيرة هذه صارت اللي هي هذه. معناتها ال pattern تاعي فات mouvement haussier وفات وزيد اللي حاجته بيه، مع اني zone عندي zone supply اللي انا فاهم. باهي، لهنا تبين انه نحن يعني هنفكسوا على l'achat توا مش achat. L'achat ديما يصير في ال pullback، في الرجوع، في ال correction. عمري ما نشري من zone supply، وهذاك اللي يخلي برشا عباد تخسر، انه هو مش فاهم est-ce que شاري من zone intéressé بها ال buyers المهمين والا لا. انا كراكا buyers مهمين لهين ال prix، هاي ال area، هاي ال area، اي area صار منها push قوية هي ال area نتاعي. نسميو احنا ال AOI، ال area of interest اللي ينتريسيو بها que ce soit buyers والا sellers. قول انت، قول نعاود نهولدي بال agressif شويه، اكبر شوية capital، باش كان جا في الوسط تلقى ديك خسره 200 وديك خسره 500 وربح 500، تلقى روحك ربح 300، تلقى مزوج تخرج 300. هذه لعبه يلعبوا فيها برشا عباد، راه يقعد يهولدي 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 حتى كي يرجع في الوسط يلقى روحه ديما في ال profit، يسكر الكل فرد ضربه يلقى روحه رابح. عكس هاي برا مش مشكل. وقت تذكرها، تعرفوا اللي ال gold وقت يحب يعمل هبطه اللي بنت الحرام الدم دمومات سايله، وانا ما توقعتش نهار باش يعملها. okay، يبدا يعمل شو يعمل بالضبط؟ او شو؟ لا لا، انا حافظها، راه حافظها، راني نحفظها الهبطه نتاعو. هذيك شو يعمل؟ يعمل هكايا، يهبط هكايا، ماشي يعمل، يقعد يعمل هكايا، يرعش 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 يرعش، يعمل هكايا اوف وياخذ ضربه اخرى. انا وقت يرعش هذيك قلت هي هذاك دخل البارس ودخلوا، رحت نهولدي اكثر وعمل لك قلب مرة اخرى، نحيت stop loss، ال compte وصل لي 80%، خسرت 12000 دولار خسارة. عمرها ما صارت لي في حياتي 12000، وانا مسانس نخسر 500 نتشل. دقيقه، ما نحبش نخسر. الراجل في 12000 في عايز يقول لي محمد شنو نعمل؟ قلت له ايش تعمل يا ولدي؟ ايش تعمل هنا ساعة تو؟ انا ايش تعمل انت؟ انت انا خلصت ظهوري يا ولدي. وعمل لك ايه؟ صبرنا صبرنا صبرنا، هوش عمل؟ دخل في accumulation ورقد غاديكا يا ولدي، اطلع يا صحي ويشد غاديكا ويرقد. سكر ال market، لا ما سكرش ال market، قعد واحد غاديكا. قلت له عزيز نمشي نصلي الجمعه. انا الحقيقه راهو وقتها انا صالي في الدار واحد ما قلت له مش صلي الجمعه، نمشي ربي نحكي معاه. قال شفت نعمل؟ حبيت نغمض عيني، ما جاش نغمض عيني، حبيت نرقد. لازم ترقد، راه عندك trade محلولة وخاسر، لازم ترقد راك مستحيل. هذه ساعات انا ايش نعمل؟ نقول trade خاسرة قبل، نغمض عيني ونرقد، نقوم نلقاها شي رابحه، خاطر الضغط اللي عشت فيه وقتها ما نجمتوش. تغمض عينيك ترى في الا 12000 وترى فيها زعما يطلع زعما يهبط، تروح تطلع تليفون تلقاه مازال ما رجعش، تعاود ترجع ترقد، تطلع تليفون. اقوى من نتيجة الباقي. يا ودي راه والله والله صعيبه، راهي صعيبه راهي، سبحان الله راه. اي سيدك من سيدك، مشيت صليت الجمعة ورجعت، marché مازال مرنجي نفس البلاصه، ما حبش يتحرك منها. بعد ما ضرب هذيك الكل قعد نفس البلاصه، سكر ال market. week-end هي تعديت، وقتها انا معايا طفله حسيلو، قالت لي نمشيو، معناتها l'ex نتاعي، قالت لي نمشيو ال piscine. واحد مشيت مع ال piscine، قسم بالله مش ندفينا، مش piscine، مش ال piscine، شعري مشبشب وهز منشفة كي نعومك عرفت يا ولدي؟ والله العظيم لا عاودها عليا. شفت وليت النهار الجمعه، ساعات نخسر النهار الجمعه يدي، نخسر نسكر position، ما نعدوش ال week-end هذيك كيكا مرار. راه week-end تعديه، شفت هلا حد وقت يحل ال marché 6 العشية وقتها نحن وقتها شفتك لحظة 6 العشية باش يحل ال market، ساعات يحلك ب gap الفوق ولا يحلك gap اللوطه. مزاري حل gap الفوق، حل في الربح، مش في الربح، معناتها حل في الا 8000، يقول عاود لي 4000، حل في الا 8000. قلت مخي ما العاده، مخنا نحن يبرا خلي يرجعش الى 5000، على الاقل 5000 خير شويه، الا 10000. يا ربي رجع لي الا 8000، والله نسكر يا ربي. ما رجعش، سكرت الا 10000. دمرت وقت ال période هذيك، والله دمرت ال période هذيك، مخيبه مخيبه، ربي لا يعاودها لي. فلوسي كل واحد stop loss، ما رضيتش بالخساره. صحيت، لازم واحد يرضى بالخساره ويقتنع بها، هي خسارة موجوده. انا اللي ما اقتنعتش بها وما رضيتش بها، وهذاك اللي ضرني وهذاك اللي خلاني صحيح. انت euro USD وهذاك GBP USD وهذاك بيتكوين وهذا ناسداك وانا gold، نطلعوا البالي ونحلوا projet كبير تحتلوا العالم. معناها راك تحط في groupe، تهبط له ناسداك رابحه، تهبط له euro USD رابحه، GBP USD رابحه، gold رابح، بيتكوين رابح. عبيت تولي تحط في فلوس ما يفوز عليك باش المهم تدخل groupe ك والناس الكل مستفادين. donc انا كي نحب نخرج عباد الناس الكل تير قد نفس ال niveau انا وياهم ونطيروا الناس الكل، الناس الكل كل وقت الناس الكل راه فهمت. هذيك هي باذن الله، باذن الله الاولاد في ال trading كل ما تكثر كل ما عندك risque تخسر. donc انا كان باش نولي زوز تريدات 3 تريدات الصباح، زوز تريدات 3 تريدات العشيه، 6 تريدات البار في النهار، راهي برشا، راهو probabilité انك تمشي اربع صحاح وزوز غالطين، تويتيك لك انت تجيك زوز غالطين. يعيشك يعيش خويا. donc نحن اليوم مع community Nitro FX تقابلنا وعملنا événement مزيان برشا، عملنا une analyse باهيه على ال gold، وان شاء الله حاجة باهيه، وما زلنا باش نوليو كل période باش نتقابلوا. déjà حاجة باهيه، محمد بارك الله عليه. Juste نحب نقول لكم يا الولاد عرفوا شكون تتبعوا. هانا نحن انا نعطيكم نصيحة من قلب باهي، معناها ومانيش راهو اللي يقول لك كيما باش ب 100 دولار ولا 200 دولار باش تبدل حياتك راهو كذب، فهمتني؟ معناها وديما اعرفوا شكون تتبعوا وامشي بشوية بشويه. سياسة المراحل راهو اذا تحب تنقز وتحرق المراحل راك باش تتحرق، donc حطها في بالك هذايا وكهو. وان شاء الله زينة للناس الكل، وشد شد شد صحيح. احنا عايشين في الغربة لهنا، نعرفوا الاحساس مش كيما في تونس، رانا نتخبطوا وحدنا ونكسروا في ريوسنا وحدنا donc نعرفوا صحيح، donc تعرف de quoi il s'agit وبشويه بشوية المراحل و trust the process وكهو. شوف الاولاد، العبد ال normal يتعلم من الخساره، ما العبد الذكي يتعلم من خسارة غيره. donc انت اعرف مع شكون تكون، مع Nitro FX. بحول الله الاولاد تعيشوا expérience مزيانه كي تكونوا مع عبد basé، بالرسمي basé. ان شاء الله ربي يعطيه على قد قلبه، وان شاء الله 2026 نعملوا نجاحات ما اكبر، والسلام عليكم. السلام عليكم الاولاد. اليوم كانت expérience سمحه ياسر مع community Nitro FX، مع حما نتاعنا، بارك الله عليه، ما شاء الله عليه، ربي يوفقنا الناس الكل، السلام. توا كملنا ال meeting، كملنا l'événement، قابلت الاولاد، برسمي ça fait plaisir اللي قابلتهم. فرحت برشا اللي ريتهم، ملا mindset عندهم، ملا génération باش تخرجوا، بسم الله ما شاء الله. فرحان برشا، فرحان امين خاطر ريت جوع نتاع نجاح، ريت عباد تعمل في كل شيء باش تنجح، وريت عباد مأمنة برواحها، juste بقاتلهم شنيا؟ l'hésitation والخوف. وهذه الحاجة تربينا عليها من احنا صغار، انه نحن ديما نفركشوا على المسمار في حيط ونخافوا من ال risque ونخافوا من الخسارة وما نقبلوش الخساره، واللي ما يقبلش الخسارة ما عمره ما نجم ينجح، خاطر هي فما خلطه سحريه تخليك 100% تنجح من غير ما تخسر، الناس تكون ناجحه، مش 90% من العالم فقراء و10% من العالم لاباس عليهم، فهمت؟ الحمد لله، الحاجة اللي ريتها، ريت العقلية اللي نخدم عليها عندي برشا على réseaux sociaux، العقلية اللي فيها في ال community نتاعي عطات ثمرها، والولاد فاهمين ال risque تاع ال domaine هذايا وديباسيو، فما عباد منهم ديباسيو ال limite نتاع الخسارة وديباسيو ال période تاع الخسارة وتو يعيشوا من ال trading. فما عباد مازالت ما بداتش تعيش من ال trading و extra job، خاطر في كندا صعيب شوية انك تدخل ال somme اللي حاجتك بها اللي ترضيك انك تعيش بال trading كهو. في تونس يمكن فما برشا عباد بطلت تخدمها جمله، وعندي عباد تنقابلهم في تونس وتراوهم ان شاء الله، mais في كندا تاخذ شوية وقت الحكايه، كيما اخذت لي كذا سنين باش وليت full time trader وبطلت نخدم الكل. donc فرحان باللمه ذي، فرحان بال community اللي عندي، فرحان بمحبتهم ليا، فرحان بثقتهم فيا. ان شاء الله من احسن الى احسن، ان شاء الله نوصل ونوصلهم الحاجة اللي نحلم بها انا. ان شاء الله موفقين. هذه جاية الاولى لكندا، هذه اللمة الاولى في مونريال، ان شاء الله اللمة جاية في تونس حاجة اقوى برشا، بلاد بلادي بحذايا، بالعباد اللي تحبني والعباد اللي تعرف شنو نعمل خاطرهم، وباذن الله موفقين، باذن الله توصل لحاجة يحبوا عليها. عندي برشا حاجات نحب نعملهم ان شاء الله باش ينفعوهم برشا، ما يخليهم في وقتهم خير. moment نتاع fierté et moment زاد نتاع نسيت التعب اللي تعبته الكل. تعرف العباد اللي تعبت معناتها صحيا شوية من جرة الخدمة برشا، mais كله يهون ما دام العباد فرحانه، ما دام اصحابي فرحانين، ما دام انا وصلت لي حاجة اللي نحب عليها. باذن الله مازلنا نوصلوا حاجة اكبر من هذه برشا. تنساش كما العاده، كان عجبك الفيديو تنساش تعمل لي like، تعمل subscribe، خاطر يمكن اكثر انسان باش ينفعك واكثر انسان باش يعطيك اللي في قلبه الكل واللي يعرفه الكل هو العبد لله. خاطر نؤمن بحاجه: اعطي، ربي يزيد يعطيك. يلا يا ولاد، ان شاء الله موفقين الناس الكل، باذن الله Nitro FX number 1.